السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم آية، admise en deuxième année إن شاء الله. Et en fait, on va commencer l'embryologie. Je vais essayer le maximum باش نكملوها, d'accord. Les trucs اللي ما يهموش je vais passer، مانيش حنركز عليهم. انا حليت les QCM وعلى بالي واش يطيح واش ما يطيحش، donc على بالي على واش نقدر نركز وعلى واش ما نركزش carrément. Donc نبداو ب le diapo تاعنا الاولاني كامل تاع ال prof تاع زيانيه. Alors هادوما شتو définition historique, technique embryologique, bla bla bla, franchement ما يهموش carrément. Alors vocabulaire, si حاجاتهم بزاف. نبداو la ligne somatique, la ligne germinale و les gamètes, la différence entre هاد les trois. Alors عندنا somatique. واش معناتها la ligne somatique؟ C'est des cellules diploïdes, parce qu'il faut savoir بلي عندنا les cellules diploïdes وعندنا les cellules haploïdes. Cellules diploïdes اللي هي عندها 46 chromosomes، و cellule haploïde عندها 23 chromosomes, d'accord. Cellule somatique و cellule germinale للزوج، هادوما للزوج c'est des cellules diploïdes. هذيك التحتانيه les gamètes, c'est des cellules haploïdes. Les gamètes هما الوحيدين اللي haploïdes, d'accord. Cellules somatiques هما خلايا جسميه عادي، كيما خلايا تاع الشعر، خلايا تاع الجلد، خلايا تاع الكبده، خلايا تاع je sais pas انايا، هادو كامل c'est des cellules يدخلوا في la ligne somatique, d'accord. Donc هذه هي تنقسم par la mitose، ودوك نفهمكم exactement la mitose, la méiose, la différence بيناتهم. اصلا هذا ال diapo يهضر على داك الشيء. Après عندنا la ligne germinale. La ligne germinale, c'est des cellules ماهمش جسميه، هما خلايا جنسيه, OK. خلايا جنسيه هذه هي في الحق تنقسم بال mitose, d'accord, mais بصح تاني عندها عفسه بزاف مهمه واللي هي la méiose، اللي تميزها على la ligne somatique هي la méiose. La cellule germinale كي تنقسم par méiose تعطينا les gamètes. هذه قاعده بزاف مهمه. Les gamètes وشنو هما؟ ما عندناش الف gamète، عندنا l'ovule عند المراه وعندنا spermatozoïde عند الراجل, point à la ligne. يعني قصدي femelle و mâle، ماشي قصدي مرأة ورجل, voilà. Après عندنا vocabulaire très important اللي هو zygote. C'est quoi un zygote؟ Zygote هو باختصار بيضة ملقحة. يعني نتايا عندك بويضة مع spermatozoïde, en fait عندك ovule plus spermatozoïde يعطونا بيضة ملقحة. هذيك البيضة الملقحة عندها اسم علمي اللي هو le zygote. هذيك l'œuf fécondé يعيطوا لها zygote. Alors تاني عندنا vocabulaire واحد اخر اللي هو le germe, appelé ainsi tant la forme est encore sphérique du zygote. يعني la forme sphérique du zygote jusqu'à la troisième semaine du développement embryonnaire نعيطولو germe. Bon, germe ما تهمش franchement. Alors période du développement, il faut savoir بلي في période du développement عندنا deux périodes. عندنا la période embryonnaire من الدقيقة اللي تصرا فيها la fécondation. واش معناتها la fécondation؟ معناتها الإلقاح، يعني من الدقيقة اللي يتلاقى فيها le spermatozoïde مع l'ovule، مع البويضة هذيك، ويعطونا un zygote. من هذيك الدقيقة اللي تشكل فيها le zygote حتى le deuxième mois. Qui dit deuxième mois dit huitième semaine, dit 60 jours, d'accord. نعيطولو embryon. ومن بعد هذيك من هذاك الوقت، من huitième semaine حتى la naissance، نعيطولو fœtus، نعيطولها la période fœtale. Fœtus معناتها الجنين, d'accord. هذا ما كان، هذا schéma يلخص واش كنت نهضر دوكا، مجرد تسميات برك، مجرد تسميات. كي تكون حاجه importante انا نركز لكم عليها، ما تكسروش كاع راسكم. Alors les étapes du développement embryonnaire، واش عندنا؟ عندنا la première semaine du développement. هذا c'est un chapitre حنقراوه، حتصرا فيه deux événements très très importants اللي هما la fécondation et la segmentation, d'accord. واش معناتها كلمه fécondation؟ معناتها الالقاح، هضرنا عليها، هو spermatozoïde كيتلاقى مع l'ovule. واش معناتها segmentation؟ Segmentation هو تطور البيضه الملقحه حتى تلحق لواحد le stade حنقراو عليه ان شاء الله اللي هو stade morula، حنقراو عليه ما تقلقوش. هما هادوك اللي تكون عندنا خليه وحده ومن بعد ديك الخليه تنقسم تنقسم، يصراو لها des divisions mitotiques، يعني حيصراو لها انقسامات ميتوزيه، ودوك نشوفوا واش معناتها. ومن بعد هذيك عندنا chapitre واحد اخر اللي هو deuxième semaine du développement embryonnaire, d'accord. Deuxième semaine du développement embryonnaire تتميز ب la pré-gastrulation. La pré-gastrulation هذا ما نقدرش نشرحها دوكا parce que الا شرحتها دوكا ما عندها حتى معنى، حنقراو عليها. Troisième semaine du développement embryonnaire فيها la gastrulation et le début de la neurulation. La quatrième semaine du développement فيها la neurulation. La neurulation تشكلنا فيها المخ، البصلة السيسائية، etc etc. هاد les trucs beaucoup plus côté neural. Voilà. الى تتقال هاد الكلمه. Après عندنا l'organogenèse. المهم نبداو نهضروا شويه بالتفصيل باش من بعد كي نلحقوا ليهم نحسوهم ساهلين كتر وكتر. Alors la première semaine du développement embryonnaire، السمانه الاولانيه. Bon، السمانه الاولانيه ماشي شرط 7 ايام، باش تعرفوا ماشي سمانه 7 ايام. عندها une période وانا حنقولوا عليها من بعد ان شاء الله. قلنا تتميز ب la fécondation et la segmentation. Bon, fécondation, شرحتها لكم، قلت لكم c'est l'union du gamète mâle haploïde. Gamète mâle haploïde معناتها عندها 23 chromosomes. Qui dit 23 chromosomes dit n chromosomes, d'accord? مع une gamète femelle haploïde، يعني n chromosomes ثاني 23. 23 زائد 23 باش تعطيني 46، يعني حتعطيني 2 n، حيعطيني zygote, d'accord? Diploïde. خلاص ولات عندي diploïde. Le fait تولي عندك 46 chromosomes معناتها diploïde من الاخر. Alors ومن بعد عندنا la segmentation. Segmentation, tout simplement هو تكون عندنا بيضه ملقحه اللي هو الزيغوت تاعنا، ويقعد ينقص، تصرالو انقسامات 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 بزاف، ويولي عندي خلايا بزاف حتى نلحق le stade تاع la morula. D'accord? C'est le passage de l'état unicellulaire à l'état pluricellulaire suite à une succession de divisions mitotiques. Mitotique، انقسامات ميتوزيه. دوك نقول لكم واش معناتها الفرق بين la mitose و la méiose. انا جايين هادوما، رانا دوكا في la mitose. Les cellules au blastomère vont devenir de plus en plus petites à mesure qu'elles se divisent. إيه. Donc, les cellules تاوعنا, d'accord? تكون عندنا une seule cellule، ومن بعد deux cellules، ومن بعد trois cellules. Bien sûr حتولي plus petite. شوفوا كيفاش هاديه تكون cellule كبيره ومن بعد à force تنقسم، يولي عندنا des cellules صغيورين، هادو يعطولهم les blastomères, d'accord? Les cellules هادوما. قال لك l'embryon تاعنا، l'embryon garde la même taille par rapport à la taille de l'œuf fécondé. شوفوا la taille تاع complet، تاع البيضه complet، ما تشوفوليش تاع الخلايا الدخلانيين، تاع البيضه راهي كيف كيف، قعدت هي هي. واش العفسه اللي تتبدل؟ راهم هادوك الخلايا الدخلانيين راهم يصغاروا برك، les blastomères راهم يصغار الحجم تاعهم، بصح البيضه راهي قعدت هي هي. Après عندنا قالك en fin de la segmentation، يعني كي نلحقوا le stade تاع la morula، le germe prend l'aspect d'une mûre. Mûre يعني حاجة ناضجة. Stade morula هو l'aspect mûr, c'est bon, morula، لحقنا la morula, puis se creuse d'une cavité interne ou blastocèle, stade blastula. دوك نشوفوها. La blastula, c'est tout simplement كي يولي عندنا ثقبه في الوسط، شغل un creux تقدروا تقولوا. Voilà, un creux, un creux, voilà, très bien. Donc هنايا لحقنا و stade blastula ولا عندنا un blastocèle, d'accord? Cavité، هاد la cavité interne, c'est un blastocèle. Voilà, vous devez accepter هاد les trucs, d'accord? Acceptيهم هكا كيما نعطيهم لك. ومن بعد تيك نروحو ل deuxième semaine du développement embryonnaire. كيما قلت لكم هنا نشوفو en général، مازال ما هضرناش عليهم bien bien. كي نهضروا عليهم بالتفصيل ان شاء الله حتفهموا très très bien. Alors في la deuxième semaine du développement embryonnaire بواش تتميز؟ تتميز هي في الحق تتميز بزوج عفايس، بصح حنا نقولوا trois trucs، اللي هي la nidation et la prégastrulation et la formation des annexes. Nidation, دوك نشوفوا واش معناتها، نشوفوها بالتفصيل ان شاء الله. La prégastrulation, c'est la transformation du blastocyste en embryon didermique. هذه على بالي بلي ما فهمتو فيها والو، يعني على بالي، mais بصح من بعد ان شاء الله نشوفوها. Formation des annexes، المهم هذا c'est un chapitre وحده. Troisième semaine du développement embryonnaire قلنا تتميز ب la gastrulation، راكو شافين. Deuxième semaine, prégastrulation, troisième semaine, gastrulation. La gastrulation تظهر لنا واحد ثلاث طبقات، ثلاث صفائح، خلينا نقولوا ثلاث صفائح، كل صفيحة حتعطيني ان شاء الله من بعد اعضاء معينة, d'accord? من بعد نشوفوهم. أبيها قالك c'est la mise en place des feuillets fondamentaux في la troisième ligne راني نقرا. Voilà. ومن بعد تيك feuillets embryonnaires primordiaux, franchement هادية ما تهمش. دوكا من بعد ان شاء الله كي نقراو على la troisième semaine حتفهموها très très bien. Après عندنا la quatrième semaine du développement embryonnaire. لا راكو عاقلين، قلنا la troisième semaine تتميز بحاجه اسمها la neurulation. La neurulation قال لك elle est marquée par la mise en place de tube neural, d'accord? Tube neural, l'encéphale, la moelle épinière. وش معناتها l'encéphale? C'est المخ مع البصلة السيسائية مع و la moelle épinière باينة وش معناتها normalement, non? مانيش عارفة هذوكا بالعربية. المهم, qu'est-ce que j'allais dire? La formation de diverses ébauches, tube digestif, la corde, stade neurula. Voilà, بالتفصيل ان شاء الله حنقراهم في la quatrième semaine du développement embryonnaire. Après, عندنا cinquièmement l'organogenèse. L'organogenèse, les organes vont progressivement se différencier باش يعطوني الكبدة، الرئتين، etc. etc. كاع les organes physiologiques fonctionnels ان شاء الله. D'accord? Voilà. عندنا code des couleurs. Pour schématiser ces feuillets, on utilise des couleurs conventionnelles. Eh oui. هادو ما ان شاء الله من بعد نتعلموهم كي نلحقوا la deuxième semaine, troisième semaine du développement embryonnaire. واصلا والله ما يهمو بزاف هاد les couleurs، ما يهموش carrément، ماشي ما يهموش بزاف، ما يهموش كاع. Voilà. Après هنا les coupes. Les coupes, normalement لهنا normalement تعرفوهم l'anatomie, donc اللي قراو l'anatomie bien ان شاء الله normalement حيفهموهم هادوما تاع les coupes, parce que c'est pas quelque chose de ماشي مهمين, franchement ماشي مهمين. وعلى بالي واش راني نهضر، وكي نروحو ان شاء الله les QCM تفهموا très très bien على العفسه اللي نقول مهمه وعفسه اللي مانيش اللي نقول لكم عليها بلي c'est pas important. Voilà, donc rappel, méiose, mitose, très très important, très très important. واش راني حنقول? Alors, méiose و mitose و واش راني حنقولو دوكا? Alors, la méiose, très très important. واش راني حنقول دوكا? قالك c'est un phénomène de division cellulaire propre aux cellules germinales. D'accord? قالك en particulier à partir des spermatocytes 1 et ovocytes 1. Alors, قالك elle aboutit à la production des cellules sexuelles haploïdes ou gamètes. D'accord. إلا راكو عاقلين، je sais pas راكو عاقلين بلي قرينا les cellules somatiques، قلت لكم خلايا جسديه كيما cellules تاع الشعر، كيما cellules تاع la peau كدا منا، هادوما c'est des cellules somatiques. كي تنقاسم oublie، تنقاسم لك méiose، تنقاسم لك mitose من الاخر. Mais بصح les cellules germinales تنقاسم لك méiose، هي تنقاسم mitose تانية، mais بصح كي تنقاسم méiose تعطي لك des cellules haploïdes. هي تكون diploïde، بصح كي تنقاسم méiose تعطيك des cellules haploïdes. دوك نفهمكم وعلاه. Alors, qu'est-ce que j'allais dire? Eh voilà, حنا عندنا une cellule, d'accord? هذيك la cellule نفرضوا بلي هاد la cellule, c'est une cellule somatique. باش نفرقوا بيناتهم، cellule somatique, c'est une cellule عندها 46 chromosomes, d'accord? واش معناتها كروموزوم? هو هذا، نقدر نديرو لكم هكا تاني، هذا c'est un chromosome, d'accord? وهذا تاني c'est un chromosome، برك هذا عنده deux chromatides، هذا عنده deux chromatides، وهذا عنده un seul chromatide. Les chromosomes كيفاش نتحسبوا? يتحسبوا بهاد الوسطاني، بهاد الوسطانيه, d'accord? Donc la cellule كي تكون حتنقسم ان شاء الله حدوبلي لي les chromatides تاعها, OK? دوبليهم لي، mais مادام ماهيش حتنقسم حتخليهم لي هكا برك, OK? L'essentiel, cellule germinale, cellule somatique, pardon, قلنا عندها 46 chromosomes, c'est une cellule diploïde, d'accord? C'est une cellule diploïde. واش معناتها 46 chromosomes? معناتها 2 n, OK? حاجه واحده اخرى، كي تكون somatique ح تعطيني mitose. Donc هذا هو الفرق بين ال somatique وال germinal. Somatique, germinal. Somatique حتنقسم بال mitose، mais بصح germinal لا لا، germinal عندها زوج انقسامات، تقدر mitose، تقدر méiose, OK? ماشي تقدر، لازم عليها تجوز عليهم في زوج، ماشي تقدر، ماشي كيما تحب. L'essentiel, après. حنا كنا نهضروا على les cellules germinales. Bon, نفرضوا معايا باللي هذه la cellule germinale عندها deux n chromosomes. واش معناتها deux n chromosomes؟ معناتها 46، معناتها diploïde. بصح وشنو؟ Germinale، ماهيش somatique. هاد la cellule كي تجي تنقاسم، قلنا mitose باينه، هذيك خلينا وحدها. نفرضوا دوكا حدير méiose. كي حدير méiose حتعطيني des cellules haploïdes. Méiose حيكون عبر مرحلتين، méiose 1 و méiose 2. في ال méiose 1 حتعطيني deux cellules، في ال méiose 2 chaque cellule حتعطيني deux cellules. لاكو فاهمين واش راني نقول؟ Donc انايا خلوني نرسمها bien. اللي حب يجري دوكا يجري شويه. انا عندي هاد la cellule يا اخي، هاد la cellule عندها deux n chromosomes، diploïde، بصح وشنو؟ Germinale. كي حتنقسم par méiose 1 حتعطيني deux cellules، chaque انقسام يعطيني deux cellules. هادي méiose 1. ال méiose 2، chaque cellule تعطيني deux cellules، d'accord؟ فهمتوني ولا لا؟ لا، هادي كان عندها 6، pardon، عندها 46 chromosomes. كي عطات لي deux cellules، هادي شحال فيها؟ هادي فيها 23، d'accord؟ وهادي شحال فيها؟ هادي فيها 23. هادي شحال فيها؟ فيها 23، 23، 23، واحدة أخرى أنا نسيتها، 23. Donc la finalité، une cellule germinale diploïde تعطيني 4 cellules gamètes، c'est pas cellule germinale، 4 gamètes haploïdes. هذه هي la finalité تاعنا، d'accord؟ بصح دوك واحد يجي يسقسيني يقول لي بصح كيفاش منا لهنايا؟ ايه فهمنا 23 23، بصح لهنايا علاه قعدوا هكايا هنا؟ Parce que ماناش فاهمين واحد الحاجه très très importante، اللي هي كيفاش راهم يتقسموا هادوك les chromosomes. Alors pour être vraiment simple، il faut savoir بلي هادي c'est un chromosome فيه un seul chromatide، وهذا c'est un seul chromosome فيه deux chromatides. Donc الفرق بين هذا وهذا، هذا c'est un seul chromosome، هذا c'est un seul chromosome، بصح هذا un seul chromosome فيه deux chromatides، هذا un seul chromosome فيه deux chromatides. En fait, pardon, un seul chromosome فيه un seul chromatide، هذا فيه deux chromatides. C'est ça la différence بيناتهم. Est-ce que vous voyez واش راني حابه نقول؟ يعني بمعنى اخر، انا la cellule الاولانيه ال germinale شحال عندها؟ قلنا عندها 46 chromosomes. واش معناتها 46 chromosomes؟ معناتها اكو تشوفوا هدايا عندها 46 واحد هكايا. عبالكم الكروموزوم باش يتحسبوا بهاد الوسطاني، هاد الدويره اللي نحمق عليها. يعني دوك انا كي ندير لك هكا ما ولاوش deux chromosomes، مازالوا واحد كروموزوم. فهمتوني؟ Parce que رانا نحسبوا بالوسطاني. Donc ال cellule هاديه تكون عندها 46 واحد كيما هكا، يعني واحد، زوج، ثلاثة، ربعة. Est-ce que فهمتوني؟ نحسب على الوسطاني 46 واحد. هاد la cellule واش تروح دير؟ تروح في ال méiose الاولانيه. هنا حنقراو ال méiose c'est quoi exactement. نفرضوا بلي عندي 6 برك يا اخي، نفرضوا 6، واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، 5، خلينا نقولوا 5 يا سيدي، 5. واش تروح دير la cellule؟ تروح dupliquer، اسنا ندير لهم ال centre هذاك تاعهم. واش تروح دير la cellule؟ تروح dupliquer les chromatides. هذا واش تروح دير في حياتها، تروح dupliquer les chromatides، OK؟ وبعديك واش تروح دير؟ تحكم هادوما وتروح تحط اللي كيف كيف، تروح تحطهم قدام بعضهم، ها تستفهم قدام بعضها. هي ماشي اللي كيف كيف في الحق. كاين واحد الظاهرة تصرا اسمها crossover، mais bon، bref. شحال كلش؟ واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. Oh non، non، نحط هنايا، non، نزيد واحد لهنايا هكذا، voilà، هكا راني bien. Bref، دوكا لهنايا تروح تستفهم. كي تستفهم واش تروح دير من بعد؟ هذيك تروح تجبد هذا منا وتجبد هذا منا، تجبد هذا منا وتجبد هذا منا، تجبد هذا منا، تجبد هذا منا. واش معناتها هاد الظاهره؟ هنايا كانوا complets في une cellule. ايا واش تروح دير؟ ترجع هذه une cellule وحدها وهذه une cellule وحدها. يعني مع الاول شحال كانوا عندي؟ كانوا عندي ستة كروموزومات. رجعت هذه عندها ثلاثة كروموزومات وهذه ثلاثة كروموزومات. هذه هي la méiose 1. انا كان عندي 46، ادات لي منا 23 ودات لي منا 23. Est-ce que هذه صعيبه؟ ماشي كاع صعيبه، سهله. هذه هي ال méiose 1، d'accord؟ انا قسمت، درت لكم بالستة باش تفهموا. افرضوا معايا ما عنديش 46، عندي 6. 6 دات لي 3 منا ودات لي 3 منا، d'accord؟ ال méiose 2 واش يصرى؟ شفاو، عندي ثلاثة بركة. ال méiose 2 واش يصرى؟ ال méiose 2 واش يصرى؟ تحكم لي هادوك ثلاثة اللي كانوا عندي. يا يما مانيش كاع نعرف نرسم، يعني jamais عرفت نرسم. المهم، تحكم لي هادوك الثلاثة، واش تروح دير لي؟ تحكم لي كروماتيدا تجبدها منا وكروماتيدا تجبدها منا، كروماتيدا تجبدها منا، كروماتيدا تجبدها منا، كروماتيدا تجبدها منا، كروماتيدا تجبدها منا. تسمى راهم حيتقسموا في الوسط. وش يولي عندي؟ يولي عندي منا كروماتيدا بال centrosome تاعها، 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 كروماتيدا بال centrosome تاعها. يا واش صرا هنايا؟ شحال عندي؟ عندي ثلاثة كروماتيدات وثلاثة كروموزومات، parce que قلت لكم الكروموزوم يتحسب بهذاك الوسطاني، النقطة الوسطانية. هنا شحال عندي في هاد la cellule؟ ثلاثة كروماتيدات وثلاثة كروموزومات. فهمتوا وعلاش في ال méiose deuxième ما صراش réduction في le nombre؟ في ال méiose الاولانية صرا réduction في le nombre، في ال méiose deuxième ما صراش réduction في le nombre des chromosomes. Est-ce que فهمتوني؟ اللي ما فهمش يعاود la vidéo، يفهم très très bien، parce que j'ai bien expliqué من الاخر، ما كاش كيفاش. Alors المختصر المفيد وش يقول؟ يقول لك باللي نتايا في la méiose الاولانية راك تجبد كروموزومه منا وكروموزومه منا، mais بصح في la méiose deuxième راك تجبد كروماتيدا منا وكروماتيدا منا. كروماتيدا وكروموزومه ماشي كيف كيف، d'accord؟ كروموزوم يتحسب بهذاك الوسطاني. هذا كروموزوم، الا درت لك هكا كروموزوم فيه كروماتيدا وحده، الا درت لك هكا كروموزوم فيه زوج كروماتيدات. كروماتيدا هي هذا، هاد القصبة هكا، je sais pas كيفاش نفهمكم. المهم، c'est quoi، comment dirais-je، je sais pas كيفاش نقولوا له هاد العفسه، هاد ال truc هذا. Bref، donc هذه هي العفسة اللي تفرق ال méiose 1 وعلى ال méiose 2. صح، كاين عفسه طيح في les QCM مليار، اللي هي يقول لك réductionnelle و équationnelle. ال méiose الاولانية est-ce que صرا réduction في le nombre؟ Oui، صرا réduction في le nombre. كان عندي 46، عطات لي منا 23 ومنا 23. كان عندي 46 كروموزوم، عطات لي منها 23 كروموزوم، 23 كروموزوم. صرات réduction في le nombre des chromosomes، c'est un méiose réductionnelle. ال méiose deuxième، c'est un méiose équationnelle. كان عندي 23 كروموزومه، منا شحال عطات لي؟ عطات لي 23 كروموزومه. ومن شحال عطات لي؟ عطات لي 23 كروموزومه. قلت لكم parce que راحت كروماتيدا وراحت كروماتيدا منا. فهمتوني ولا لا؟ لا. Donc ما صراتش réduction، c'est une équation، معادله، ما كاش. Donc équationnelle، d'accord؟ صح. ايا نبروفيتيو ونزيدو نفهمو تمتم ال mitose. ال mitose c'est quoi؟ ال mitose en fait، معليش، نزيدو نشوفو diapo تاعنا ومن بعد باش نفهمو ال mitose. يلا. Alors la méiose واش قال لك عليها؟ يعني نعاودو نقراوها تمتم باش نفهمو vite fait، باش نخرجو فاهمين كلش. Phénomène de division cellulaire propre aux cellules germinales، شفناها. Spermatocyte 1، هذو من بعد كي نشوفوهم ان شاء الله كي نقراو spermatogenèse، ovocyte 1 كي نقراو ovogenèse، d'accord. Aboutissant à la production des cellules sexuelles haploïdes، oui صح، haploïdes، 23 chromosomes، ou gamètes. Et ديروا في بالكم بلي دوك الاخرانيين 23 chromosomes، soit c'est des spermato حيعطونا من بعد ان شاء الله spermatozoïdes يا اخي، ولا حيعطونا من بعد ان شاء الله ovocyte، voilà، l'ovule. هذه هي la finalité تاعنا. La finalité, c'est que نخدمو soit نخدمو بويضه ولا نخدمو نطفه. المهم se déroule durant la gamétogenèse. Gamétogenèse, c'est spermatogenèse ولا ovogenèse اللي حنقراوهم، c'est des chapitres. En plus du rôle de division عندنا la méiose a un rôle dans le brassage génétique، d'accord. Brassage génétique معناتها par exemple دوك انت باباك عينيه خضوره، يماك عندها جينات تاع je sais pas انا عينين زروقه، يتخلطوا هاد les trucs génétiques، vous voyez. شغل الاجيال القادمه، بالك انت ما يظهروش فيك، بصح الاجيال القادمه ان شاء الله يظهروا فيهم. المهم les étapes تاع la méiose هضرناهم، قلنا la première division méiotique, elle est réductionnelle. La deuxième division méiotique, elle est équationnelle. Attention, méiotique, ماشي mitotique. قلنا وعلاش. Voilà، هادو كاع قلناهم. Première division réductionnelle. هنايا هضر لك على les étapes. Les étapes عندنا prophase باختصار، métaphase، anaphase، télophase، d'accord. دوك نقول لكم كيفاش تشفاو عليهم، نعطيكم une astuce بزاف هايله. Après عندنا la deuxième division تاع ال méiose اللي هي équationnelle، عندنا métaphase، anaphase، télophase و la cytodiérèse اللي تجي مع الاخر كامل. وبهكا نكونوا كملنا ان شاء الله le diapo تاعنا. بصح انا حنعطيكم une astuce كيفاش حنتفكروا les étapes تاع ال méiose، OK. اتفكروا معايا كلمه PIMAT، PIMAT، come on. Alors PIMAT، P for prophase، M métaphase، عجزت نكتبها، A anaphase، T télophase، بهذا الترتيب. Alors وش يصرى في كل وحده فيهم؟ Est-ce que راكو عاقلين باللي ال cellule تاعي فيها الداخل عدد من ال chromosomes؟ نفرضو كاين زوج يا سيدي، هيا روح يا سيدي، كاين زوج. حيصرالها méiose، méiose 1. في ال méiose 1 اول حاجه تبدا تصرى، انا عندي l'enveloppe nucléaire، نفرضو بلي هذه النواه، l'enveloppe nucléaire تاعي. اول عفسه في ال P اللي هي ال prophase، نبداو PIMAT، prophase، هذاك l'enveloppe nucléaire يروح يضمحل en quelque sorte. ومن بعد تيك الا عفسه تعرفوها باللي انايا الكروموزوم ما يكونش هكذا، انسى انسى انسى، الكروموزوم يكون هكا. قلت لكم يكون عنده un seul chromatide، ماهوش فارغ شغل باش يكون عنده deux chromatides. هو كي يعرف روحو بلي راهو ان شاء الله راهو داخل حينقاسم الدنيا، يبدا يدوبليكي عدد les chromatides تاوعو، d'accord، يولي عنده deux chromatides. المهم هادو العفايس يصراو في ال prophase. ومن بعداتيك ال métaphase واش يصرا فيها؟ Métaphase شفاولي على middle، middle ب l'anglais معناتها في الوسط. شتو هادوك les chromosomes اللي هضرنا عليهم؟ او واش درت؟ خرجت، sorry. شتو هادوك الكروموزومات اللي هضرنا عليهم قبيله؟ هاي كروموزوم الاولى، هاي chromosome ال deuxième، هاي كروموزومة، وهاي كروموزومة، وهاي كروموزومة، وهاي كروموزومة. خلينا 6، نحب numéro 6. Alors هاد الكروموزومة قلنا تروح منا، وهاد الكروموزومة تروح منا، وهاد الكروموزومة منا، وهادي منا، وهادي منا، وهادي منا. خلينا M for middle، يعني حيتستفولي in the middle، la plaque équatoriale، حيتستفولي في الوسط. هادي واش معناتها؟ Métaphase، حيتستفولي في ال middle. و chaque chromosome تروح من جهه، chaque chromosome تهاجر. هذه تعطيني une cellule وهذه تعطيني une cellule، d'accord؟ هذه méiose 1، métaphase. في ال métaphase، après métaphase يتستفوا لي في الوسط برك، ما يصرا والو مازال. ال anaphase غير هكا بيمات. Anaphase، a معناتها away en anglais، away معناتها كل وحده تبعد على بعضها. هذه تبعد منا وهذه تبعد منا، هذه تبعد منا وهذه تبعد منا، هذه تبعد منا وهذه تبعد منا. هذا ما كان. Après قلنا P prophase، M métaphase، A anaphase away، ومن بعد وشنو؟ T télophase. Télophase، كي هذه بعدت منا عطات لي une cellule وهذه بعدت منا عطات لي une cellule، يبدا يتشكل الجدار تاع la cellule، la membrane plasmique، يعاودوا يتستفوا فيما بعضاهم، تعاود تشكل لي هاد الحاله كامل. Alors نعاودو نولو لل Drive تاعنا. Prophase، واش هو كاتب لك؟ Identique à la mitose، يعني يشبه la mitose، d'accord؟ قال لك en plus des phénomènes morphologiques observés dans une prophase normale, les chromosomes homologues s'apparient deux à deux pour former. قال لك les chromosomes تاعنا رايحين يتستفوا deux à deux، كيما راكم تشوفوا، كيما وريت لكم قبيله في الرسمه، حيتستفوا deux à deux، voilà، pour former une tétrade ou bivalent complexe de quatre chromatides. Voilà، يعطوني complexe تاع quatre chromatides. شو معناتها كروماتيد؟ هو هذيك القصبه الوحده. Chaque chromosome راهو فيه زوج كروماتيدات، تسمى en tout زوج كروموزومات كي يتحطوا قدام بعضهم حيعطوا لك ربع كروماتيدات. C'est logique، لا لا؟ Voilà، قال لك avec possibilité d'enjambement. هنا واحد الظاهره حتصرا تاع l'enjamblement، دوك نقولوا عليها. Chromosome homologue. واش معناتها chromosome homologue؟ معناتها deux chromosomes formés des mêmes gènes avec des allèles identiques ou différentes. شوفوا، ديروا في بالكم واحد العفسه بلي هاد les deux chromosomes كي تستفوا قدام بعضهم ماهيش حاجه عشوائيه، ماشي هكا خير اي تستف قدامك، لا لا، تستفوا قدامهم parce que هما على بالهم بلي هما يتشابهوا en quelque sorte، على بالهم بلي الاليلات اللي خدم هذا هو نفسه اللي خدم هذا en quelque sorte، باش تفهموني برك، باش نقرب المعنى. Sinon قالك c'est la phase la plus longue de la méiose، d'accord؟ Il faut savoir بلي ال prophase هي la plus longue تاع ال méiose كامل، و la réductionnelle هي la plus longue، d'accord؟ قال لك les chromatides homologues se croisent en plusieurs endroits et forment des chiasmas، point de chevauchement des deux chromatides. واش دير؟ شوفوا، كاينه واحد الظاهره حتصرا واسمها crossing over. هذه على كل حال، شوفوا، هذه ما تطيحش بزاف في les QCM، ما تطيحش كامل تقدروا تقولوا، mais بصح مليح تعرفوها ليكم نتوما، معليش ك information برك. حتصرا crossing over تاع اعطيني شويه ونعطيك شويه، اعطيني شويه من المعلومات تاعك ونعطيك شويه من المعلومات تاعي، هذوك les deux كروموزومات اللي يتستفوا قدام بعضهم. Voilà، donc قال لك il y a possibilité d'échange de fragments de chromatides، تعطيني شويه ونعطيك شويه. هذا ما كان. Homologue، قلنا بلي homologue parce que شغل يتشابهوا شويه. Échange appelé crossing over. هاي جاتي مكتوبه بالاحمر crossing over، قلت لكم اعطيني شويه ونعطيك شويه هي تاع crossing over. Après ال prophase هذا فيه 5 stades، 5 ستاد هادوما. شوفوا، انا قد ما حليت les QCM طاحت QCM خطره واحده في الحياه تاع leptotène، zygotène، pachytène، diplotène. Franchement ديروا عليا وما ما تحوسوش تفهموا عليها parce que franchement تعيي وما تضيع لكم وقتكم برك. L'essentiel، كملنا ال prophase، كملنا التوجاد. شتو واش يصرا في ال prophase ولا ما شتوش واش يصرا؟ L'enveloppe nucléaire يضمحل، chaque chromosome يتستف قدام صاحبو ال homologue، يصرى هذيك الظاهره تاع اعطيني شويه ونعطيك شويه اللي هي crossing over. خلاص ال prophase، ومن بعد تيك ال métaphase. ال métaphase ايا تستفو في la plaque équatoriale. قال لك pardon. Les chromosomes homologues s'alignent par paire. Un des chromosomes est relié à un pôle et l'autre à un pôle opposé. Voilà, كل وحدة تستف في الوسط في ال équatorial plate، وكل كروموزومة تروح على صاحبتها، الكروموزومة اللي جاية homologue معاها واللي صرات لها الظاهرة تاع crossing over مقبلة، d'accord؟ بصح مازال ما تروحش، دقيقة، تروح في ال anaphase، مازال ما تروحش، تستفت برك. ال métaphase formée دل مازال ما راحتش. Voilà, après في ال anaphase. Anaphase واش معناتها؟ معناتها away, let's go away. كل وحده تبعد على صاحبتها. Voilà, le centromère n'est pas clivé. Centromère هو هذا، en fait non, je m'excuse, centromère هو هذاك الوسطاني هذايا اللي راهو داخل ال chromosome, d'accord؟ Donc il faut savoir بلي كروموزوم راحت منا وكروموزوم راحت منا في ال méiose 1. ال méiose 2 راكم رايحين تشوفوا كروماتيدا راحت منا وكروماتيدا راحت منا، OK؟ Télophase et la cytodiérèse هي انه خلاص تعاود يتشكل لي l'enveloppe nucléaire تاعي ويصرالو clivage furrow هادية اللي كل cellule تعاود تولي عندها membrane plasmique تاعها خاص بها، et cetera, et cetera. هذا مكان. Deuxième division تاع ال méiose اللي جايه équationnelle، واش يصرى؟ تبعوني مليح. Ah, je m'excuse tellement. La méiose 2 est identique à la mitose et non pas la méiose 1. D'accord؟ علاش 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 علاش؟ Parce que في la méiose 2 حيصرى تباعد تاع les chromatides, d'accord؟ Métaphase, prophase. Prophase علاش ما صراش؟ دوك نقول لكم، سهله مهله. Puisque tout simplement prophase كي شغل توجاد تاع نحط كروموزوم قدام كروموزوم، ندير لهم crossing over، اعطيني شويه نعطيك شويه، نحي l'enveloppe nucléaire. بصح حنا هاد العفايس صراو déjà، واصلا ما نسحقهمش يصراو بزاف. على كل حال، ولو انه في ال mitose تصرا ال prophase في ال mitose، mais bon معليش، هي ما دارتهاش في ال diapo, c'est pas grave. يتستفوا لي ال chromosomes تاوعنا في الوسط. نعاودو نولو لل drawing تاعنا pour savoir واش صرا. OK, let's touch the draw. واش يصرا في ال méiose 2؟ ال méiose 2, tout simplement حتجيني كروموزوما عندها ال centre هذاك تاعها، كروموزوما وكروموزوما. Métaphase معناتها يتستفوا لي في ال middle, OK؟ في la plaque équatoriale، كل كروماتيدا تروح من جهه. Est-ce que vous voyez باللي كروماتيدا راحت منا وكروماتيدا راحت منا؟ Donc هذه كي راحت منا كيف كيف يصرى مع هذه، كيف كيف يصرى مع هذه. هذه راحت منا وهذه راحت منا وهذه راحت منا وهذه راحت منا، كل وحده عندها داك ال centre تاعها. Donc هذه عندها ثلاثة، هذه عندها ثلاثة، هذه شحال عندها؟ ثلاثة. على بها équationnelle، ما تبدلش le nombre، ما تبدلش. Donc métaphase تستفولي في in the middle، anaphase كل وحده راحت away، télophase عاود تستفلي كلش والدنيا، métaphase تستفولي في الوسط، anaphase away، télophase عطوني عاودت تشكلت لي la membrane plasmique وكذا. علاش ربعة يا جماعة؟ علاه ربعة؟ Parce que نعاودو ونقولو بلي رانا خدمنا ال méiose 1 باش صرات ال méiose 2. Méiose 2 ما تقدرش تصرا بلا méiose 1, d'accord؟ نتحصل على 4 cellules diploïdes. هاد les 4 cellules, c'est des gamètes امشاج. Voilà, هذه هي الفايدة تاع la méiose: réduire la moitié du contenu génétique, brasser l'information génétique, bla bla bla. هادو ما قراوهم بك هكا بعينيكم، ديروا pause، ساهلين، ماشي حاجة كبيرة. Après. هدايا nom داك الاخراني glossaire زعما باش يوريكم برك، باش يوريكم واش كنت نشرح برك، هذا مكان. Sinon la mitose، باش نقول لكم vite fait برك la mitose، on profite، la mitose واش يصرا فيها؟ شوفوا، la mitose tout simplement c'est quoi؟ La mitose عندك نتايا cellule هكايا راهي في امان الله. دقيقه، افرضوا معايا بلي عندها ثلاثة كروموزومات، زعما هي 46 chromosomes بصح نفرضوا بلي عندها ثلاثة، d'accord؟ ثلاثة كروموزومات، هذوك ثلاثة كروموزومات automatiquement ال cellule غير تعرف روحها حتدخل في la mitose ولا la méiose تروح dupliquer le brin تاع la chromatide، يولي كل كروموزوم فيه زوج كروماتيدات بعد ما كان كل كروموزوم فيه un seul chromatide، d'accord؟ يولي فيه زوج، يولي فيه زوج identiques، attention، identiques. واش تروح دير؟ تتستف في الوسط métaphase، كل كروماتيد يبعد على صاحبه، anaphase، P توجد، M middle، A انه M métaphase، A anaphase اللي هو away، تبعد على بعضها، كل كروماتيد يبعد على بعضه. Après télophase اللي هي تعاود تعطيني une cellule منا و une cellule منا. صح، هذا كي راحت منا، اكو عاقلين بلي هنايا عندي ثلاثة كروماتيدات اللي هما ثلاثة كروموزومات، وهنا شحال؟ ثلاثة كروماتيدات وثلاثة كروموزومات، parce que هاد الكروماتيد جاني منا وهاد الكروماتيد جاني منا وهاد الكروماتيد جاني منا. Donc هنا شحال؟ ثلاثة، وهنا شحال؟ ثلاثة. شحال كان عندي؟ ثلاثة. تسمى est-ce que صرا réduction le nombre؟ Non، le nombre قعد هو هو. على بها في la mitose الا كان عندك une cellule فيها 46 chromosomes تقعد لك تعطيك une cellule فيها 46 chromosomes، d'accord؟ تعطيك une cellule فيها 46، هاني نكتب 64، تعطي لك منها une cellule فيها 46 وتعطيك منها une cellule فيها 46. شكون les cellules اللي يديروا بزاف la mitose؟ Les cellules somatiques. Cellules germinales oui يديروا mitose بصح يتميزوا بزاف بال méiose، d'accord؟ وهذه هي.